كنت بديت ال dialyse في المغرب في 2018 وكانت عندي عاد 18 سنه. سنين ديال العيا وديال الصبر وديال الالم اللي ما يحس به حتى واحد من غير اللي عاش مع ال dialyse وعارف شنو هو ال dialyse. ولكن رغم داكشي كله اللي دوزته في حياتي من قبل، عمري ما استسلمت وتغربت وجيت الميريكان غير على قبل صحتي. والحمد لله من مور عامين ربي سهل عليا وزرعت كلوه. اليوم كنقول لاي واحد اللي كيدير ال dialyse: دير لي عليك وخلي الباقي على الله، حيت الله سبحانه وتعالى ما كيخيب حتى واحد على قبل الصبر ديالو. حتى واحد فينا ما عارف شنو مخبي لينا الله من اليوم لغدا. انا اليوم مازال كنعتبر راسي واحد من المحاربين ديال الفشل الكلوي، ولكن الحمد لله ربي كتب عليا حياة جديده. وصدقوني الا شفتي ديك الانسان اللي زرع كلوه ولقيته ضاحك وفرحان، راه ماشي غير ضحكه ولا فرحه، راه احساس بحال تولد من جديد. الله يشافي اي واحد، والله يرزق الصبر لاي واحد كيعاني مع المرض، والله يفتح ابواب الشفاء لكل واحد كيقلب على الصحة ديالو. وما تنساوش ديروا لي عليكم، والله ما عمره ما يخيبكم. تهلاو لي في راسكم.